السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. نبدأ الفيديو بتاعنا بالصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. النهاردة هنقول مع بعض كده شوية حيل كده وأفكار ازاي تجهزي أصناف متنوعة لوجبات آخر الشهر. يعني انت يجي عليكي آخر الشهر ما تقوليش معيش فلوس أجيب أكل، ما فيش أكل في البيت فاضي واحنا آخر الشهر وما فيش أكل والكلام ده كله. يعني انت مشيتش على أخدتي حتى يعني فكرتين تلاتة من الأفكار اللي أنا هقولها لك دي، مش هتقولي كده خالص آخر الشهر. طبعا زي ما احنا متفقين طبعا ان الصدقة سبب كبير قوي من اسباب البركة وسعة الارزاق. فنطلع الصدقة بتاعتنا ونتوكل على الله كده ونحمد ربنا على اي مبلغ معانا او على اي فلوس معانا. يعني اي مبلغ مهما كان معاك، المبلغ قليل او مصروفك قليل، احمدي ربنا عليه واستعيني بالله كده وتوكلي على الله وربنا هيكرم ان شاء الله. معانا اول فكرة بقى كده النهارده. طبعا انت اول حاجه طبعا من قراراتك الغلط ان انت بتعمليها ان انت بتكتبيش ميزانيه او بتكتبي منيو للوجبات بتاعتك. ده بيخليكي تصرفي كتير. بمعنى انك مثلا انت لو مش كاتبه المنيو بتاع الاسبوع بتاعك والميزانيه بتاعت الشهر بتاعتك، حتى لو ما كتبتيش ميزانيه هتكتبي المنيو بتاعك. لو انت مش عامله كده هتلاقي نفسك بتنزلي تشتري عشوائي. بتشتري عشوائي ازاي؟ يعني انت قبل اي حاجه هتقابلك هتشتريها لان انت مش عارفه انت هتطبخي ايه اصلا يعني. لكن انت لو كاتبه المنيو بتاعك مثلا وعارفه انت الاكلات بتاعك اللي انت هتطبخيها طول الاسبوع، هتشتري الحاجات اللي انت هتعملي بيها الاكل بس. يعني انت كاتبه مثلا هعمل كذا وكذا وكذا، هتشتري اللي انت كاتباه في المنيو بتاعك بس، مش هتشتري حاجه زياده. فكده مش هيبقى فيه اسراف خالص، يعني تشتري احتياجاتك بس. تمام. برضو لازم انت تعرفي برضو الميزانيه بتاعتك، تكوني عامله ميزانيه مثلا حتى لو مره واحده. يعني مش لازم تعمليها كل شهر، حتى لو عملتيها مره واحده مثلا ومشيتي عليها، عارفه انت ايه البنود بتاعتك الاساسيه اللي انت هتشتريها في الميزانيه بتاعتك. خصوصا في اللحوم مثلا والاجبان كده. سيبك من الخضار بتكتبي مع منيو الاسبوع، لكن لازم تكوني كاتبه الاساسيات بتاعتك في الميزانيه بتاعتك. مثلا اللحوم، انا بعمل ميزانيه للشهر، كل شهر مثلا ميزانيه 500 جنيه للحوم. فانت عارفه كده ميزانيتك في اللحوم، هتنزلي مثلا تجيبي اللحوم بتاعتك، هتاخدي ال 500 جنيه بتوع اللحوم وهتشتري بيهم. انا عامله مثلا الميزانيه بتاعت الفطار وفي العشاء عامله مثلا 200 جنيه، انا بقول مثال يعني. هتنزلي بال 200 جنيه هتجيبي بيهم حاجات الفطار والعشاء. مش لازم كل شهر تجيبي نفس الحاجات، لا. الشهر ده هتنوعي، هتجيبي حاجه بدل حاجه. الشهر اللي جاي مثلا هتجيبي حاجه بدلهم، يعني مثلا في اللحوم والفراخ. الشهر ده مثلا عايزه ازود الفراخ واقلل في اللحوم، هتزودي في الفراخ وتقللي في اللحوم. الشهر اللي وراه هتبدلي. الشهر ده هجيب مفروم اكتر، الشهر ده اللي جاي هجيب صدوق اكتر، وهكذا يعني. بس المهم انك تكوني عامله لنفسك اساسيات للميزانيه. لازم يكون في اساسيات الميزانيه بتاعتك. برضو في الخزين وفي الحاجات المهمه الاساسيه اللي بتجيب كل شهر. ومش لازم بقولك انك تكوني كل شهر بتكتبيها او كل شهر بتجيبي نفس الحاجات، لا. بس المهم يعني او حتى نفس الشهر كل شهر بنفس المبلغ، لا. انا ممكن الشهر ده مثلا اجيب الخزين بتاعي ب 500. الشهر اللي جاي لا، انا عندي شويه حاجات من الخزين فانا هقلل الحاجات اللي عندي، يعني هفرزها وهجيب حاجات اقل، هجيب ب 400 مثلا. فاهمه؟ فلازم يكون في اساسيات في الميزانيه بتاعتك عشان انت ما تنزليش تشتري كده عشوائي وتلاقي نفسك صرفتي فلوس ملهاش اي لازمه في حاجات ملهاش لازمه. تمام. دي اول خطوه تعمليها عشان تمشي بيتك صح. ده خصوصا للبنات اللي لسه متجوزين ومحتاسين كده ومش عارفين معلش السوري على اللفظ يعني، ومش عارفين يعملوا ايه. كلنا كنا كده في اول الجواز على فكره، وواحده واحده ربنا عنا يعني وعرفنا نمشي بيت ازاي. يعني بقول لكم على خبره السنين، يعني خبره سنين في اداره البيت. تمام. دي اول خطوه لازم تعمليها. بعد كده مش هيبقى عندك، يعني كده انت عملتي كده ان شاء الله مش هتبقي عندك زنقة اخر الشهر. تمام. تاني حاجة بقى، هنقسم الوجبات على 4 اسابيع. يعني انت مثلا نزلتي جبتي اللحوم بتاعتك بتاعت الشهر كله. لو انت بتجيبي مثلا اللحوم بالشهر كله، هتاخدي اللحوم بتاعتك مثلا قسميها على 4 وجبات. ما تاخديش اللحوم تحطيها في الفريزر كده عشوائي برضو وتروحي مطلعه وطبخه مطلعه وطبخه، لا مش هينفع خالص. انت لازم مثلا تكوني مثلا جايبه كيلو لحمه، انا بعمل ربع كيلو لحمه مثلا، هقسم الكيلو ده على 4، كل اسبوع هطلع ربع بس. انا بقول لك بس مثال يعني. يعني حتى لو انت جايبه 2 كيلو لحمه، انا كل اسبوع مثلا هقسمه على 4 اكياس، برضو كل اسبوع هطلع كيس واحد من اللحمه. الفراخ هكذا، مثلا جايبه 4 فرخات، مش هطلع ال4 فرخات في اول الشهر واجي اخر الشهر اقول لنفسي ايه، انا ما عنديش حاجه اطبخها والفريزر فاضي والتلاجة فاضيه ومفيش فلوس. لا، قسمي حاجتك كلها، لازم يكون عندك فن اداره البيت. قسمي الفرخات بتاعت ال4 فرخات دول كل اسبوع فرخه.
تمام. جبت كيلو مفروم، قسميهم كل اسبوع هطلع ربع مفروم. كده هيبقى عندك اول الشهر زي نص الشهر زي اخر الشهر. مشي لبيتك باسبوع باسبوع، حتى لو انت بتاخدي مصروفك بالشهر وميزانيتك عاملاها بالشهر وكل حاجه عندك بالشهر، بس تقسيمه الفريزر لازم تكون بالاسبوع. تمام. لازم تكون عارفه نفسك، انا الاسبوع ده هعمل مثلا مره فراخ، مره لحمه، مره سمك، مره هعمل اكل من غير فراخ ولا لحمه ورديحي، مره هعمل كشري. تكوني منظمه نفسك على كل حاجه. حتى لو بتجيبي الاجبان بتاعتك بالشهر، ما تاخديهاش تحطيها في الفريزر في التلاجة وتسحبي منها، وتحطي في الفريزر وكل ما تعوزي تطلعي. لا، انا مثلا عامله ميزانيتي للاجبان مثلا يعني 200 جنيه، يبقى انا عامله حسابي مثلا كل اسبوع 50 جنيه. لو انت بتجيبي بالشهر هتحطي في الفريزر وبرده تقسميها على 4 اطباق. يعني مثلا جايبه كيلو جبنه تركي مثلا، هتقسمي كيلو جبنه تركي ده على 4 اطباق. انا هطلع كل اسبوع ربع تركي بس. تمام. مش هطلع الربع التاني بتاع الاسبوع اللي وراه لما يجي الاسبوع اللي وراه. همشي نفسي بقى باي حاجه تانية. هطلع مثلا هعمل معجنات، هعمل شويه شعريه باللبن، هعمل شويه بليله، هعمل اي حاجه، بس لازم اكون ملتزمه بالحاجه اللي عندي. مش بخل والله، بس ده فن اداره البيت زي ما قلت لكم، عشان خاطر تبقى عارفه تمشي بيتك وما تجيش اخر الشهر تبقى مزنوقه. لا، احنا خصوصا دلوقتي في مدارس، فانت لازم اخر الشهر مش هتقولي لاولادك انا مش هديكوا سندوتشات عشان احنا اخر الشهر فانا ما فيش فلوس وما فيش حاجه في البيت اعملها. لا، لازم يكون اول الشهر عندك زي نص الشهر زي اخر الشهر. لو انت بتجيبي الجبن بتاعتك بالاسبوع، يبقى هشيل مثلا بجيب 200 جنيه، هشيل 50 جنيه كل اسبوع في ظرف كده. هتعملي ظرف الاسبوع الاول التاني التالت الرابع، كل شهر كل اسبوع ظرف هتحطي فيه ال 50 جنيه بتاعت الجبن بتاعته، وهكذا. تمام. مش هاجي ال 50 جنيه دي غير لما ال 50 جنيه اللي انا بالاسبوع اللي انا فيه تخلص. انا بقول لكم مثال، مش شرط ب 50 جنيه الجبن يعني، انا بقول لكم مثال. تمام. امشي نفسي بقى باي حاجه عندي تانية، زي ما قلت لكم هنعمل شعريه، هنعمل بليله، هنعمل معجنات، نعمل اي حاجه. المهم هنتصرف الموجود ايه في الاسبوع بتاعنا. تمام. ده بالنسبه هتعملي بقى في الاجبان. برضو في الخضار برضو، انت دلوقتي عندك الخضار بيجاب بالاسبوع، هتجيبي برضو الظرف بتاع الاسبوع الاول بتاع الاجبان، هتكتبي على 200 جنيه دي بتاعت الاجبان. وبتاعه الخضار برضو هتقسميه. لو انت بتجيبي مثلا ب 200 جنيه في الشهر خضار، هتقسمي كل اسبوع 50 جنيه، وهتخلي في الظرف بتاعك كده 50 جنيه على جنب بتاعه الخضار. يبقى 50 جنيه خضار و200 جنيه مثلا و50 جنيه بتاعه الفطار وفي العشاء. تمام. انا بقول لكم امثله بس يعني، ده هيريحك كتير جدا، وعمرك ما هتيجي اخر الشهر تقولي انا مزنوقه ومفيش فلوس احنا اخر الشهر. لا، يعني ممكن يجي عليك الشهر الجديد وانت لسه معاكي فلوس او عندك حاجات في البيت. والله اهم حاجه بس اسالوا الله البركه، قولوا اللهم ارزقنا البركه في كل شيء رزقتنا بيه، مع كل بركه بركتين. البركه لما تدخل في اي حاجه يا جماعه يعني بتضاعف اضعاف مضاعفه. تالت حاجه معانا او تالت فكره معانا، لو انت فاض منك مثلا بواقي لحمه، بواقي فراخ، اي حاجه، حتتين صدق، حتتين بانيه، حته لحمه صغيره، حتى حته فراخ مثلا فاضت من اولادك او اي حاجه، الحاجات دي كلها اللي تفيد منك اول ما تخلصي الغدا كده. ولقيتش فاض منك حاجه وده اكل النهارده بس مش اكل النهارده وبكره، لا، خديه بقى كده في كيسه او في علبه تلاجة وحطيه في الفريزر على طول. دول هينفعوكي بقى ايه في اخر الشهر. هيجي مثلا او في اخر الاسبوع بتاعك اي حاجه. المهم انك هيجي يوم مثلا هتيجي تعملي بيتزا، هتطلعي مثلا بواقي الحتتين لحمه مفرومه كانت معصجاهم فاضوا منك، على حته لحمه مثلا فاضت منك، على حته فراخ معرفش ايه، اعملي بيهم بيتزا. يعني شكلي بقى اعملي بيتزا، حتى لو هتعملي نصها كده ونصها كده. ممكن تعملي بيها برضو جلاش، ممكن تحشي جلاش مع عندك شويه جبنه ولا حاجه، وخدي مثلا حتتين الفراخ ولا الصدوق ولا اللي طلعوا دول واعملي جلاش. ممكن تعملي مشكل لحوم يعني، تحطيهم كلهم على بعض وتحشي بيهم بيتزايه او تحشي بيهم صينيه جلاش. تمام. هي اصلا في المحلات ممكن تتباع كده، بتطلبي مثلا بيتزا او كده بمشكل لحوم. تمام. فانت اي حاجه تفيد عندك ما تسيبهاش في التلاجة لغايه ما تنشف وتاخديها ترميها، حرام، الحاجه غاليه دلوقتي، لازم ايه نحافظ على نعمه ربنا. فانت اي حاجه تفيد منك على طول في كيسه او في علبه حطي في الفريزر وطلعيهم ايه وقت الزنقه. تمام. برضو دي ممكن تشوفهم لاخر الشهر. يعني انت لو ما عملتيش الحاجتين اللي قلت لك عليهم دول، لو ما عملتيش الحاجتين اللي قلت لك عليهم لاخر الشهر، فانت شيلي دول كده وخليهم في علبه كده لاخر الشهر. تمام. هنجيب برضو خلي عندك يكون ربع مفروم كده. لو انت برضو ما عملتيش الحاجات اللي قلت لك عليها فوق دي، يبقى عندك ربع مفروم
على جنب كده في الفريزر ناسيه، يعني انت حطيه كده وتناسيه، مش هقول يعني تناسيه، اعملي نفسك ناسيه وسيبيه كده وافتكريه بقى كده اخر الشهر وقت الزنقه بقى كده. خدي بقى تعملي منه عصاج، تعملي منه تطبخي بيه، تعملي شويه كفته، تعملي اي حاجه، وتضافي بقى كميه الكفته بتاعتك دي بشويه برغل مثلا، بشويه بيعملوها دلوقتي في كفته بتعمل ببطاطس محمره، بطاطس مبشوره، بتبقى طعمها حلو جدا، بتقرمش كده البطاطس مع كفته بتبقى طعمها حلو. ممكن تقليها في الزيت كمان او تعمليها في الفرن بتبقى حلوه جدا. تمام. نيجي بقى على خامس فكره معانا، ان انت لازم تحتفظي بالشوربه بتاعتك في الفريزر. يعني انت دلوقتي طبختي الطبخه واكلتي والحمد لله بالهنا والشفا، فاضل عندك شويه شوربه في الحله، ما ترموهمش، صفيهم بمصفى وحطيهم في كيس او في علبه وحطيهم في الفريزر. هتيجي مثلا عايزه تعملي يوم شويه ملوخيه وما عندك ومش عايزه تعملي مثلا تسلقي لحمه او تسلقي فراخ، هتطلعيهم وتعملي بيهم شويه الملوخيه دول. عايزه تعملي اي شويه خضار يوم ارداحي كده مثلا من غير لحوم او حاجه، هتاخديهم هتطبخي، هتغير لك طعم الاكل بتاعك، يعني هتطعم الاكل بتاعك بدل ما تطبخي بالميه. برضو جيتي مثلا عايزه تعملي حله محشي حلوه كده مثلا وما عندكيش، مش هتعملي ما جنبها لحوم او فراخ او حاجه، هتاخدي برضو الشوربه دي وهتعملي بيها المحشي، هتديله طعم حاجه تانية يعني خالص. تمام. فاحنا نخزن او نحتفظ بالشوربه بتاعتنا في الفريزر، نطلعها بقى وقت الزنقه كده. معانا بقى سابع حاجه معانا، طبعا ممنوع خالص ان احنا نرمي اي اكل فاض مننا. فاض منك مثلا شويه خضار، لا ما تقولي لا مثلا مش هيتاكلوا او كده، لا حطيهم في الفريزر ومره على مره جمعي كده كذا نوع وطلعيهم كده، اعملي يوم في اخر الاسبوع كده مثلا، يوم تجميع التلاجة او تجميع الفريزر، لمي بقى كل اللي عندك في الفريزر ده كده وسخني، وكل واحد ياكل الايه النوع اللي هو بيحبه. تمام. برضو لو انت فاض منك رز، ما ترموش خالص، الرز اللي فيض منك حطيه برضو في كيس او في علبه في الفريزر وطلعيه. لو هي كميه كبيره هتكفيكي في وقت غدا مثلا الوجبه بتاعتكم كامله، هتاخدي بقى الرز ده تحطيه في الحله عادي كانك لسه طبخاه، وحطي عليه معلقتين ميه، وعلى وشه معلقه سمنه بلدي كده، وحطيه او حته زبده، وسيبيه بقى على النار كده على نار هاديه، وسيبيه بقى كده ايه يسخن مع نفسه، والله كانك لسه عاملاه طازه ومحدش هيحس خالص انك انت لسه ان انت ده كان عندك في الفريزر وبيت. برضه لو فات بقى حبه صغيرين مثلا هتعملي الرز بتاعك العادي، بس تقللي الكميه مثلا حبه، يعني مثلا انت فاضي عندك نص كوبايه في الفريزر، شايلاها في الفريزر حوالي نص كوبايه معموله يعني، شايلاها في الفريزر، هتطلعيها وتعملي مثلا انت بتعملي كوبايتين، لا اعملي كوبايه ونص كفايه، ونص ده بعد ما الرز بتاعك يدخل في السوا كده روحي حاطه بقى الرز اللي انت مطلعاه ده اللي كان في الفريزر على وش الحله. بعد كده ما تحط على وش الحله هيسخن مع الرز التاني، قلبيه بقى تقليبه كده، هيبقى مش هيبان خالص انت مزوده الرز كان في الفريزر، هيبقى معاكي طاس، بس ما تسيبوش فتره طويله يعني عشان ايه ما يبوش منك يعني. تمام. هنيجي بقى للفكره اللي بعد كده، هنخزن الخضار بتاعنا وقت الرخص. يعني انت دلوقتي مثلا الملوخيه رخيصه وكتيره، خزني بقى دلوقتي الملوخيه هتنفعك، بدل ما تروحي تشتري كيس ملوخيه مجمده ب 10 12 جنيه، لا انا هشيل بقى الملوخيه دلوقتي في الرخص، انت لو خزنك ب 20 جنيه خزنتي بيهم ملوخيه هتملي الفريزر بتاعك، لان الملوخيه دلوقتي رخيصه جدا. ماشي. فبدل ما نروح نشتري بقى المجمد ايه نخزن احنا. برضو ممكن في اي وقت اي خضار بقى، يعني مثلا وقت البسله هتخزني بسله، وقت القلقاس هتخزني قلقاس، وقت الباميه خزني باميه، رغم ان الباميه السنه دي ما رخصتش خالص بصراحه يعني، الله المستعان، الحمد لله على كل حال. المهم دلوقتي ممكن اي بقى خضار عندك مثلا طماطم، طبعا الطماطم يعني بعد الفتره اللي شفنا في الطماطم دي يعني عايزه اقول لكم خزنوا طماطم على قد ما تقدروا خزنوا طماطم. طبعا هي دلوقتي لسه غاليه ب 10 جنيه او حاجه، بس انت لما تبقى تلاقي الطماطم رخيصه خزني، يعني اكتر حاجه بتخزني فيها الطماطم، لكن بقيه الخضار خزني على قد وجباتك اللي انت هتستخدميها، ما تخزنيش برضو ايه كتير يعني على قد الاستهلاك بتاعك، لكن الطماطم زودي في الطماطم خدي راحتك خالص. تمام. فان هنخزن الخضار بتاعنا كله وقت الرخص بتاعنا، هتيجي بقى تطلعيه وهو مش ما فيش خضار من ده في السوق، هيبقى عندك بدل ما تشتري كيس مجمد بمبلغ، خصوصا ان الباميه كمان بتبقى سعرها غالي جدا في المجمده، فهيبقى عندك الخضار بتاعك هتعمل حتى لو شلتي نص باميه او كيلو باميه على كيسين ولا على 3 اكياس، هيبقى عندك برضو باميه متخزنه في الفريزر، مش لازم برضو ايه نشيل كميه كبيره. المهم ان انت ايه يبقى عندك من كل صنف مثلا كيسين او 3، هيوفر معاكي كتير جدا. يعني لو جيتي اخر الشهر ومزنوقه هتطلعي مثلا كيس من الباميه دوت على شويه رز، وهتعملي وكيس طماطم اللي مفرزاهم، وهتعملي طبخه ببلاش. فالتخزين بجد يعني نعمه، والجيب فريزر نعمه في البيت والله، اللي ما عندوش جيب فريزر يعني عايزه اقول لك يعني حاولي تجيبيه حتى لو بالتقسيط والله.
بس هو فعلا نعمه في البيت، بس بلاش دلوقتي لما الاجهزه ترخص شويه. لكن هو نعمه في البيت انك انت تعرفي تفرزي حاجه في الفريزر وتطلعيها وقت الغلا ده كده. يعني الفتره اللي فاتت دي اللي كانوا مخزنين الطماطم، عايزه اقول لكم شابوه، يعني ان انتوا لو ما اشتريتوش طماطم فعلا، او حتى اشتريتوا على قد السلطه، فانتوا كده كنتوا في نعمه يعني. فعشان كده التفريز بينفع في الوقت ده، لان الواحد يعني مفيش حاجه مضمونه دلوقتي، ولا حاجه ممكن في فجاه كده تبص تلاقي الحاجه ايه رفعت خالص، يعني فجاه كده من غير ما تحسي. تمام. عايزه اقول لكم برضو من البصل ان شاء الله الجديد ينزل برضو، فرزوا بصل يا جماعه، هنفرز بصل، لان شايفين البصل وصل معانا لكام ومش راضي ينزل، يعني بقاله سنه اهو مش راضي ينزل، فالله المستعان. هنجيب بقى ايه برضو تاسع معانا فكره، ان احنا هنشيل لما تجيبي اي فاكهه دلوقتي، مثلا انت جايبه فاكهه او جوزك هو جايب فاكهه مثلا، هتشيلي منهم واحده او اتنين. يعني مثلا جايب جوافه وانت جاي، او انت جايبه جوافه، شيلي منهم جوافتين كده في كيس، وحطيهم في الفريزر. جايب مثلا مانجا، هتاخدي مانجايه واحده اغسليها كده وقطعيها وحطيها في الايه في كيس في الفريزر. الرمان شيلي رمانه او رمانتين في الفريزر. اي نوع فاكهه عندك بتجيبيه شيلي منه واحده او اتنين. تمام. هينفعك جدا لمثلا عصير اخر الشهر. اخر الشهر مثلا معكيش فلوس ومعكيش تجيبي حاجه حلوه او تعملي حاجه حلوه او تجيبي فاكهه، هتطلعي كيس عصير من اللي عندك ده وهتعمليه وتبقى شربتي ولادك عصير ببلاش يعني. ماشي. هينفعك في ايه تاني برضو، لو انت عايزه ما عندكيش ميزانيتك ما تستحملش ان انت تفرزي لرمضان، او مثلا الفاكهه بتاعت الصيف للشتاء، وفاكهه الصيف الشتاء للصيف وهكذا، يعني ما عندكيش المقدره بتاعتك، الميزانيه بتاعتك تسمح انك تفرزي فاكهه، فانت لو شلتي من كل نوع، من كل فاكهه جبتيها ثمره او اتنين، هيبقى عندك فريزر عندك يبقى مليان فاكهه. مش لازم بس نفرز لاخر الشهر، لا، ممكن تفرزي رمضان بالطريقه دي. كل ما تجيبي فاكهه شيلي واحده او اتنين على جنب واعمليهم ايه في كيس كده وفي الفريزر. مش لازم نشيل كله مره واحده ونضغط على الميزانيه بتاعتنا، طبعا كل واحد حسب ميزانيته ما بتسمح. انا بقول للناس ميزانيتها ما تسمحش ان هي تجيب مثلا 4 كيلو جوافه او 4 كيلو مانجا وتخزن في الفريزر. تمام. بعد كده معانا بقى الفكره العشرة بتاعتنا. هنجمع الكبد والقوانص والاجنحه، دول هتشيلهم لاكلات اخر الشهر. لو انت مش عملتيش كل الحاجات من اللي قلت لك عليها فوق وقسمتي الوجبات بتاعتك على 4، فانت هتعملي ايه؟ هتجمعي الكبد بتاعت الفراخ، لما تشتري الفراخ مثلا وتقسميها في التقسيمه بتاعتك، هتاخدي الكبد والقوانص تجمعيهم كلهم في كيس كده وشيليهم ايه لاخر الشهر. برضو الاجنحه لميهم في كيس، يعني الكبد ممكن تعملي بيهم مثلا رز بالخلطه، تعمليهم مثلا كده بالفلفل الالوان والبصل وكده، تحمريهم اي حاجه بقى. برضو لو انت ما عندكيش، لو ممكن تشيلي برضو الاجنحه وتجمعي الاجنحه بتاعت الفراخ كلها، ما يعني لما تيجي تطبخي الفرخه ما تعمليش بالاجنحه، خدي الفرخه وقطعي الاجنحه سيبها لوحدها، خدي الاجنحه دي بقى كده جمعيهم برضو لاخر الشهر كده، واعملي عليهم صينيه بطاطس حلوه، او ممكن تتبليها تتبيله حلوه وتشويها. ففي طرق ياما قوي للاجنحه دلوقتي، فممكن تعمليها بقى اي بقى طريقه بتحبيها، ويبقى عندك كده ايه اكلتين من لا شيء، يعني الكبد والقوانص بتاعت الفراخ والاجنحه انت مجمعهم من لا شيء. تمام. اكلنا الفراخ وهناخد الكبد والاجنحه، هناخدهم في الفريزر وننساهم بقى لاخر الشهر. تمام. دي كده كده كانوا 10 معانا 10 افكار عشان توفري، يبقى معاكي فلوس، معاكي اكل اخر الشهر في البيت او في الفريزر بتاعك. ما تجيش اخر الشهر تقولي انا اخر الشهر ومعيش فلوس، انا اخر الشهر ومش هطبخ، انا اخر الشهر ومزنوقه. لا، هتعملي كده كويس، هتلاقي ولادك بتاكليهم كل اول الشهر زي اخر الشهر، زي اول الشهر زي نص الشهر زي اخر الشهر. انا بحبش ان الناس اللي بتيجي اول شهر وتفضل تعمل في اكلات حلوه وتوسع نوسع لعيالنا كل حاجه، بس ما نجيش بقى نعمل كله اول الشهر ونيجي بعد كده نمسك عليهم قوي وعشان احنا في اخر الشهر فمزنوقين. لا، لو انت عملتي الخطوات اللي قلت لك عليها دي كلها، او حسيتي خدتي فكرتين او 3 منهم، هيبقى عندك اول الشهر زي نص الشهر زي اخر الشهر، عمرك ما هتتزنقي وتقولي انا مزنوقه واخر الشهر والكلام ده كله. يا رب الفيديو يكون عجبكم النهارده. يا ريت بقى لو الفيديو عجبكم متنسوش بقى اللايك والشير وتضغطوا على زر الجرس على الكل عشان يوصلك كل حاجه جديده بنزلها، واشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد.